نورنا في العياده استاذ محمد. استاذ محمد كان جاي مرحبا. طبعا اخواتنا السودانيين دول ليهم معزه خاصه، لسه كنت بحكي له في بينا قصص وروايات الحمد لله يعني. استاذ محمد كان جاي عنده كسر في سطح الركبه، وكسر في النتوء الداخلي لمفصل الكاحل، وكسر في الوتر الباسط في الاصبع الاوسط هنا. الحمد لله كان اصلا موجود في مستشفى تانية وكانوا مشخصينه او في تشخيص غلط. الحمد لله عملنا له العمليه. ان شاء الله قول لنا كده بعد العمليه ايه الوضع يا استاذ محمد؟ الحمد لله عملت 3 عمليات ورا بعض ونجح الحمد لله، الان بخير وصحه وعافيه الحمد لله. الحمد لله. والدكتور متخصص في الاربطه، ده تخصص نادر جدا طبعا. الله يكرمك. تخصص نادر جدا، حتى الدكتور اللي جابني ليه بتاع العظام قال لي ما فيش دكتور بيعمل لك العمليه الا الدكتور ده. والحمد لله اتعملت والحمد لله نجحت، والان الان احنا عاملين العمليه يوم ما كان الحد. ايوه والنهارده الخميس. ايوه فالحمد لله بقى لنا بالظبط يعتبر 4 ايام او 3 ايام بعد العمليه. الالم بدأ يخف الحمد لله. الحمد لله. والحركه الان بدات تعود طبيعيا الحمد لله. الحمد لله نعمه كثير. احنا زي ما قلنا مش بنحمل عروبه الا بعد شهرين ايوه بعد من تاريخ الكسر. ايوه بس لازم نحاول نفرد ونتني الركبه على طول عشان ما يحصلش حاجه اسمها ستيفنس هنا. الركبه توقف، فطول ما انت قاعد ايوه بتفرد وتتني الركبه نفس الركبه دي. نفس ركبه العمليه، ما نحملش عليها، نتني ونفرد. الحمد لله علينا. الجرح اهوت، هتحس بوجع بسيط. كان عندنا تقرحات طبعا في الجلد. ايوه الحمد لله الدنيا تمام. ماشي بس احنا نقفل. انت نورتنا يا استاذ محمد.